سايبر سيكيورتي بارك، أهم وحدة الأخبار والمستجدات في عالم الأمن السيبراني في نشرة أسبوعية تأتيكم برعاية سايبر سيكيورتي بارك. تجاوز المخترقون ثغرة مايكروسوفت أوفيس المصححة مؤخرا لنشر البرنامج الضار فورم بوك. يسمح هذا الاستغلال للمخترقين بتنفيذ العديد من التعليمات والأوامر البرمجية عن بعد. تستمر مجموعات برامج انفيديا في تطوير تكتيكاتها وتقنياتها لنشر البرامج الضارة لتشفير الملفات على الأنظمة المخترقة، على الرغم من الإجراءات التي تتخذها سلطات إنفاذ القانون ضد عصابات الجرائم الإلكترونية لمنعها من إيذاء المزيد من الشركات. و4 ثغرات أمنية في مايكروسوفت تيمز لم يتم إصلاحها منذ مارس سمحت بامتحان الروابط لعناوين URL وفتحت الباب أمام هجمات دوز ضد مستخدمي أندرويد. سايبر سيكيورتي بارك، نشرة أسبوعية من عمان داتا بارك.